تأخرتي؟ خورت بدي آكل. أول شيء بتسلم عليك عبير كثير. الله يسلمك، كيفها؟ منيحة، لو ما هي أخذت عني ما قدرت جيت أصلاً. والله؟ سلمي لي عليها. ليكي هون بيعملوا مقلوبة طيبة. مقلوبة؟ قاطع مقلوبة؟ لا. ايه ايه، باذنجان وبطاطا بطاطا، ايه وكوسة وهيك. ايه. منيحة؟ ايه ايه، مغذية. يلا. ايه. متر متر. يا لطيف، شو هيدا؟ هيدا هيدا شو هيدا؟ هيدا هو هيدا هو ذاته؟ لا متر، ايه متر، تعالى تعالى يا بلوة ليكي شو رأيكم نقوم فيلم من هلا؟ مش أحسن؟ شهيتني على المقلوبة أنت. أنت وين ما بروح بتلحقني؟ تفضلي. شو؟ هيدي غير هديك. شو دخلك أنت؟ مين مديحة كامل؟ شو خص مديحة كامل؟ أنت شو لك علاقة معنا؟ بتشبهها. بتشبهها؟ فيك بلا سقالة؟ خلص طلع فيا. جيب لنا مقلوبة إذا بتريد. حاطين هون صحن اليوم مقلوبة؟ ايه. روح جيب. ركز منيح. ايه ايه يم بلا ذوق. يبليك بقتلك. ايه لك والله. يبليك بقتلك. رجعت؟ شو رجعتي؟ انا رح اقول لك شغله. شو؟ انت فيك تتصلي فيهم قبل. رئيس. شو هيدا؟ هاي مقلوبة. شو ها؟ مقلوبة. مين هي المقلوبة؟ هي. جايب لي وحدة مقلوبة؟ ما انت بدك مقلوبة؟ يقلبوك وتجي تحت سابع عرض. أكلة المقلوبة اللي حاطين عليها صحن يومي. روح جيب لك. أكل. يخرب بيتك هلكتها. هيدي أحلى من هديك. هي أحلى من هديك، أحلى وبرك. روح من هون بقى، روح روح حطها جوا، روح. تبزق، قرفت لي حياتي، روح فل من هون. يخرب بيتك، خليك. في هون حاطين أرضي شوكة. جيب لنا أرضي شوكة. ايه ده شطة بطة. مسطول هيدا. بقلبك عامل. مسطول، ليه بضل يطلع لك هيدا؟ هيدا حظي يا أنجو، هيدا حظي، شو بعمل؟ بيسوى فجلي حظك. شايفة؟ شو ها؟ هاي أرضي. شو؟ شو جايب لي إفادة عقارية؟ طلبنا أرضي شوكة، جايب لي إفادة عقارية؟ ايه ما هيدي أرضي يا حيي. ايه؟ هو الشوكة. هلا هذا هو الأرضي شوكة؟ شو لك؟ لك العمى بقلبك العمى، لك أرضي شوكة ما سمع فيه بيجي مع رز؟ بدك مع رز كمان؟ لك ايه معي رز، يرزوك رز بقلب، لك شيل لي اياه بقى. يا عمي ما في حدا هون بالمطعم الا هو. فل من هون فل. روح بقى. يخرب بيتك. سملي بدني. خلص حياتي. شو ممكن اكل انا طيب؟ شو ممكن اكل هلا؟ كأني شفت شيء انا كمان قاطع. ملفوف. ايه شفت ملفوف. ايه تاكلي ملفوف؟ واحد ملفوف بس. انا وياك. ايه. تعا يا ابني. لك تعا، لك تعا تجيك مجية، تعا. خلص حياتي. جيب لنا واحد ملفوف. واحد؟ ايه نحن بدنا ناكل مع بعضنا. بتعرفي للملفوف؟ عم بيك لشو هيدا؟ لشو هالمصيبة المصايب ها؟ حياتي انت. ما فيني روق. بدك تروق. ما تقولي لي روق، ما في بقدر روق. طيب شو كل هالشغلات؟ طيب نحن ولا لا؟ طيب يا الله يا الله، شو يا مامي؟ شو هيدا؟ يا ساتر يا رب، شو هيدا جثة؟ هيدا ملفوف. طلبنا واحد ملفوف، شو جايب؟ هيدا واحد ملفوف. واحد ملفوف وبياكلوه اكل، يلفوك بالحصير ويكبوك على الكرنتينا. الله بدك معه نفتالين؟ نفتالين؟ هلا فرجيك شو رح يصير بالنفتالين. ضربه. جننتي يا أب.